Bonjour tout le monde. اليوم غنشوفوا la classification GTR les sols. Donc كيفاش كنكلاسيو les sols. Le guide ديال les terrassements routiers. Alors باش كلاسيو le sol donc كاين عندنا جوج ديال لي لو كا دي سول اللي اقل من 50 ملم اللي الديامتر الكبير فيهم دي ماكس انفيريور 5 ملم. دونك باش كنكلاسيو بهذا الجراف الاولاني اللي فيه 4 ديال لي زيشيل، فيه لي باسون ديال 80 ميكرومتر، فيه لي باسون ديال 2 ملم، وفيه لانديس دو بلاستيسيتي من هذا من ليساي ليميت داتربرغ. دونك اللي هو دبليو ال موان دبليو بي، دونك لا ليميت دو ليكيديتي موان لا ليميت دو بلاستيسيتي، والانديس ديال الفي بي اس. وبالنسبه للوتر كا اللي هو دي ماكس سوبيريور ل 50 ملم، دونك فكنخدموا بان نوتر غراف اللي هو هذا. دونك كيكونوا عندي ديك الساعه لا كلاسيفيكاسيون ما كيكونش فيها غير ان سول انديس A1 ولا A2 ولا B. دونك كيكونوا فيها جوج ديال الحروف، كيكون فيها سي وعاد الحروف اي بي اي و دي اي. دونك السي كنجبدوها من هنا، وبالنسبه للاي بي اي دي اي فكنرجعوا لو بروميي غراف. الوغ غنديرو لو بروميي اكزومبل. دونك اول حاجه كنشوف هي دي ماكس. دونك اون فوا كيبان ليا دي ماكس بانه قل من 50 ملم فكنخدم بلو بروميي غراف. فوالا. دونك اول حاجه اول انديس كنمشي نقلب عليه هو لي باسون ديال 80 ميكرومتر اللي هو في هذه الحاله هذه في ليكزومبل اللي عندي هو 22. دونك 22 غتخليني في هذا لو كا ما بين 12 وما بين 35%. دونك عندي دابا ما بين لو شوا ما بين بي 5 و بي 6. دونك غندوز ديك الساعه لانديس اي بي والانديس في بي اس. الا شفتو الا خديت لانديس ديال 2 ملم غنمشي ل 54. دونك 54 راه قل من 70 ملم، دونك ما غيعطينيش اون انديكاسيون. دونك هادشي علاش في لا كلاسيفيكاسيون نورمالمون فاش كيكونوا عندي هاد لي كا فكاينين دي كا اللي كنفافوريزي 80 ميكرومتر، وكاينين دي كا اللي كنفافوريزي 2 ملم. الوغ دونك هنايا في هاد الحاله اي بي، دونك اي بي هي 13. دونك الا هبطت ب 13 هنا دونك هي هادي، وبالنسبه للفي بي اس فهي 1.8. دونك كنبقى في بي 6. دونك لو بروميير كا اللي عندي سي بي 6. درت لو دوزيام اكزومبل ديما كنشوف دي ماكس. دونك دي ماكس سي 13 ملم. دونك غنمشي لو بروميير غراف، غنمشي لي باسون ديال 80 ميكرومتر. دونك 65. دونك 65% كتعطيني ما بين 35 وما بين 100%. دونك كيعطيني 4 ديال لي كا A1 A2 A3 و A4. كنشوف عاوتاني الاي بي الفي بي اس. دونك الاي بي 23. دونك انا في هذه الحاله والفي بي اس هي 2.1. دونك لا ميم شوز. دونك A2 بارفوا راه كتكون اون كونتراديكسيون، بارفوا يقدر يعطيك ان اكزومبل اللي فيه اون كونتراديكسيون. دونك ما يمكنش تخرج كاين كلاسيفيكاسيون انت فيها. الوغ A2 ندوزو ليكزومبل الثالث. ليكزومبل الثالث هو دي ماكس عنده عاوتاني 40 ملم اللي هي قل من 50 ملم، وبالتالي كنخدم بلو بروميي غراف. لو بروميي غراف كنشوف لي باسون ديال 80 ميكرومتر. دونك 36%. دونك 36% غتعطيني في هاد لو كا لا ميم شوز ديال ليكزومبل اللي فات اي بي 30 والفي بي اس 3. دونك انا في هاد لو كا هذا دونك بريسك A 3. دابا غندوز ليكزومبل لو ديرني اكزومبل. لو ديرني اكزومبل هو لو كان اللي فيه تيكون فيه الدي ماكس ديالي كبر من 50 ملم. دونك عندي في هذه الحاله 60 ملم. دونك 60 ملم دونك غنخدم بلو دوزيام غراف. دونك اون فوا كنهضر على لو دوزيام غراف فانا كنهضر على لا كلاسيفيكاسيون سي اي ا اي ولا سي اي بي اي ولا سي اي دي اي. دونك دابا واش غندير سي 1 ولا سي 2؟ كنشوف دابا لا فراكسيون 0.50. دونك كنشوف لي زيليمون من 0 حتى ل 50 ملم شحال كيمثلوا ليا. في الحاله هذه كيمثلوا ليا 50%. دونك من 0 حتى ل 50 ملم كيمثلوا ليا 50%. دونك الا مشيت لهنايا دونك فانا في لو كا الثاني يعني قل من 70%، وبالتالي دابا عندي سي 2. دونك عندي سي 2. دابا بقات ليا ا اي بي اي ولا دي اي. كما قلت لكم كنرجع لو بروميير غراف. دونك كنرجع لو بروميير غراف. وباش نفهم اكثر هنا راه كيكون ان استوس. الا شفت دابا هاد ليكزومبل دونك عندي من 0 حتى ل 60 ملم حيت دي ماكس هو 60. شحال كتمثل ليا لا فراكسيون 0.50 ملم؟ كتمثل ليا 50%. ما تبقى اللي هو من 50 حتى ل 60 ملم
هو كيمثل ليا 50%، يعني داكشي اللي بقى دونك 50%. فوالا. دابا هنايا هاد لو نومبر هذا، هاد 30% راه كنهضرو على التوتال، كنهضرو على 0.60، كنهضروش على 0.50. الوغ كو في لا كلاسيفيكاسيون كيقول لك لا فراكسيون ديال من 0 حتى ل 80 ميكرومتر في لا فراكسيون 0.50. يعني هادي نورمالمون خصني نحولها، خصني نعرفها شحال كتمثل ليا بالنسبه لهاد لو كاب بوحدو، ماشي لكلشي. دونك فوالا، هنا كاينه 30%، 30% بالنسبه لكلشي ماشي بالنسبه غير ل 0.50. دونك الا حولتها ل 0.50، دونك 30% اللي كانت قبيله ما تبقاش 30%. دونك نورمالمون هاد 50 هادي اللي كانت هنا كانت كتمثل ليا غير 50%، هنا راه ولات كتمثل ليا 100% كلشي. دونك 30%، دونك راه كتحول ليا كتولي 60%. دونك هاد لا فراكسيون 0.80 ميكرومتر راه كتمثل ليا 60% من لا فراكسيون 0.50 مليمتر. الا شفتوها هنا اوسي، دونك الا شديت غير هاد لو كا بيان سور هادي غتولي دوبل وهادي غتولي دوبل، دونك 60%. دونك دابا شفتو لا كلاسيفيكاسيون غنخدم من 30 ل 60، يعني فريمون لا كلاسيفيكاسيون فريمون غتبدل. دونك اتونسيون، هذا راه سيت ان استوس دونك اللي خصنا نرد ليه البال، حيت هنا لا كلاسيفيكاسيون كيما قلنا راه كيهضر لك غير على لا فراكسيون 0.50. دونك عاوتاني في الحاله كون بقينا في 30 غادي نجيو في هذا لو كا هذا، ولكن دابا غنخدمو بلو لو كا الاولاني 35 حتى ل 100. وغنمشي عاوتاني للفي بي اس. دونك الفي بي اس عندي 0.2، دونك غتعطيني ا باردون. دونك الفي بي اس سي 0.2، c'est A1 normalement, donc C2 A1, C2 A1. كان هذا l'exemple, le dernier exemple. Donc je vous remercie et إلى اللقاء.